من هني قد تنطلق شرارة أمل لأجل الإنسانية. هني في مركز البحرين الدولي للمعارض انطلقت التجارب السريرية للقاحات كوفيد 19 بمرحلتها الثالثة، إذ تم اختيار البحرين ضمن الدول اللي تجرب اللقاح غير النشط. يتم الآن إجراء المرحلة الثالثة من التجارب السريرية في أكثر من دولة بالتعاون مع دولة الإمارات العربية المتحدة الشقيقة ومملكة البحرين. يجرى الآن عمل هذه التجارب السريرية في المرحلة الثالثة على هذا اللقاح. أول خطوة طبعا نستقبل المتطوعين ويتم تسجيلهم عن طريق إبراز البطاقة الذكية أو عن طريق الجواز. إذا كان عمره 18 سنة فما فوق فيتم تسجيله، وبعدين إعطاء الملف الخاص اللي راح يكون معاه طول فترة التجربة السريرية للقاح. لاحظنا في البداية أن الإقبال ما شاء الله كبير من المواطنين والمقيمين على مملكة البحرين، وهذا يعكس مدى ثقتهم في الخدمات الصحية التي تقدم على أرض المملكة. ومثل ما تشوفون وراي الكثير من المترددين لأخذ والمشاركة في هذه التجارب السريرية. مشاركة المتطوعين في البحرين من البحرينيين والمقيمين شيء مشجع الحمد لله، ونشجع استمرار التطوع في هالمسألة، لأن هاي شيء بيفيد مو بس البحرين، بيفيد العالم للتخلص إن شاء الله من جائحة كورونا. دكتور، شنو هذه المرحلة؟ في هذه المرحلة يتم أخذ موافقة المتطوع للدخول في التجربة السريرية، ومن ثم ذلك يتم تقييمه عن طريق أطباء مختصين إذا كان يصلح للدخول في التجربة السريرية أو يستثنى منها. اللقاح المستخدم في هذه التجارب السريرية هو لقاح غير حي، بمعنى أن الفيروس تم معاملته بطريقة كيميائية بحيث يكون مقتول ولا يمكن أن ينشط ويصيب الشخص بالمرض، وإنما يساعد في تفعيل الأجسام المضادة وهي الاستجابة المناعية لمتلقي اللقاح. بعد مرحلة الاعتماد المتطوع للدخول في التجربة السريرية يتم أخذ المسحة الأنفية ويتم سحب الدم ومن ثم صرف التطعيم من الصيدلية. بعد هذه المرحلة خلاص المتطوع يكون رسميا مسجل واحد من ضمن المتطوعين لتجربة اللقاح المحتمل. اي نعم. تستطيع النساء المشاركة في التجارب السريرية الثالثة بحيث يتجاوز العمر 18 سنة. لابد للمرأة أن تخضع لتحليل فحص الحمل وتتجنب الحمل في خلال فترة التجارب السريرية. يتم في هذه المرحلة صرف التطعيم بعد التأكد من بيانات المتطوع. طبعا في جميع المراحل راح يكون الفايل المختص بالمتطوع ملازمة طول الوقت للتأكد من كل البيانات في كل مرحلة. ونطمئن الجمهور أن هذه الأعراض ممكن تحدث مع أي لقاح، وبما أن هذا اللقاح غير حي فهذا مطمئن، وأيضا مر في المرحلة الأولى والمرحلة الثانية من التجارب السريرية وأثبت فاعليته ومأمونيته. الأعراض الجانبية التي سجلت لحد الآن كلها أعراض موضعية، كألم في موضع الحقن، ممكن يكون حكة، احمرار، أو أعراض أخرى مثل ارتفاع بسيط في درجة الحرارة، صداع، آلام في البطن، وهذه الأعراض كلها أعراض بسيطة. اللي يقول أن اللقاح خطر، لو اللقاح خطر لو ما ضحت البحرين بكل غالي ونفيس للمحافظة على سلامة وصحة المواطنين والمقيمين على أرض مملكة البحرين الغالية. وطبعا اللقاح ذي ماية إلا بعد دراسة مستفيضة وقرارات على عدة مستويات. يتم توجيه المتطوع إلى غرفة الملاحظة بحيث أنه يفضل هنا فيها لمدة تقريبا نص ساعة. يتم ملاحظته من قبل طاقم تمريضي خاص، ومن ثم إعطاء الكتيب الخاص لتدوين جميع الملاحظات والأعراض اللي بتكون مصاحبة في المنزل، وإعطاء طبعا طريقة التواصل اللي هو الخط الساخن، وبيكون في تواصل مستمر مع المتطوع في أيام معينة بعد خروجه من القاعة. احنا القسم تلقى اتصالات من المتطوعين اللي خذوا اللقاح من عندنا، متوفرين في الأوقات اللي حددناها على المرضى من البداية. خلال هذه الفترة احنا نتلقى الاتصالات، نطمن على أوضاعهم، نجاوب على استفساراتهم. إذا في أي لا سمح الله إذا في أي أعراض أو في أي مشاكل نوجههم إلى الجهة المعنية بهذا الموضوع. يجب عليه الالتزام بالإجراءات الاحترازية والتدابير الوقائية من لبس الكمام وغسل الأيدي باستمرار، وأيضا عدم مخالطة الآخرين والالتزام بالتباعد الاجتماعي.
يمكن للمتطوعين المشاركة في التجارب السريرية من خلال التسجيل في الموقع الإلكتروني volunteer.gov.ph، أو بإمكانكم الحضور الشخصي تشرفونا في القاعة المخصصة بأرض المعارض للتجربة السريرية من الساعة 8 الصبح إلى الساعة 8 مساءً. ل 6000 متطوع ومتطوعة نقول لكم شكرا مقدما لأنكم تخلون للبحرين بصمة إنسانية، وإن شاء الله بنقضي على الجائحة العالمية فيروس كورونا كوفيد 19، وبنرجع لأفراحنا، وبنرجع لمناسباتنا ومدارسنا ومسايدنا. والله يحفظكم.